كلمة بروباغندا عادة هي كلمة إلى وجهين. وجه سلبي، عادة الناس بتفكر بالتلاعب وبغسل الدماغ وبأخبار كاذبة، والمعنى الثاني للكلمة ممكن يكون معتدل أكثر، وهو وضع استراتيجية جيوسياسية بتهدف على إعطاء معلومات سياسية أو رأي معين سياسي، ومراقبة ردة الفعل من أجل إعادة النظر بالمعلومات اللي انعطت وإعادة ترقيتها للمعلومات من شان صناعة بروباغندا أجدد. الطوابع البريدية كلها فينا نعتبرها بروباغندا، لأنه كل الطوابع البريدية بالنهاية بتهدف إنها ترسم صورة جيدة أو قوية للدولة يلي أصدرت هيدي الطوابع، ولكن في بعض الطوابع بتروح أبعد من إنه بس ترسم صورة جيدة أو صورة نائية عن هيدا البلد، بتصير بتدخل أكتر بالطرف السياسي أو بالفكر السياسي لبلد أو مجموعة معينة. واليوم رح نشوف هيدي الطوابع يلي أصدرت بهدف البروباغندا. فإذا قبل ما نبلش بالطوابع كتير مهم نعرف إنه كلمة بروباغندا بتعني معلومات أو أخبار أو أفكار سياسية هدفها نشر فكر سياسي معين، منا كلمة سلبية ومنا كلمة إيجابية، ومعظم الدول بالعالم بتتعامل بالبروباغندا مع شعوبها ومع باقي شعوب العالم. كان مقتنع أدولف هتلر إنه سبب خسارة ألمانيا قدام الحلفاء والغرب ما كان سبب عسكري، كان مقتنع جدياً إنه سبب الخسارة من وراء قوة البروباغندا تاعت بريطانيا والولايات المتحدة. وبعدين لما صار هو رئيس ألمانيا كان عم يشتغل جدياً على تطوير البروباغندا تاعت النظام الحاكم اللي إله الرايخ الثالث، وكان معتقد إنه البروباغندا هي رح تكون العقار السحري يلي رح تخليه ينتصر بكل أهدافه. المثل الأول هي بطاقة بريدية بوست كارد أصدرت سنة 1933 وعليها طابع بريدي مطبوع مسبقاً بفرجي هتلر مع بطل الحرب العالمية الأولى والرمز الوطني الرئيس الألماني هيندنبرغ. بهيدا الطابع هو والرئيس الألماني عم ينظروا بذات الاتجاه كأنهم عم ينظروا للمستقبل. هيدي تقنية بالبروباغندا بتهدف لإعطاء شرعية باللاوعي للشخص عبر ربطه برمز وطني. رح نشوف أمثلة بعد من الدول الشيوعية، أمثلة مثل ستالين ولينين عم يتطلعوا بذات الطريقة وأصدرت حتى بالبوسترات وبالجرايد مثل البرافدا. الصورة يلي على البطاقة البريدية هي لحشد القيادة على بوابة البراندنبرغ جيت ببرلين، وتحت مكتوب دويتشلاند über alles، وهي بتعني ألمانيا فوق كل شيء. طوابع تاني أصدرت بهدف نشر الفكر النازي من صورة لجندي مبين بوضوح شعار الأس أس يلي هو الجيش الرايخ الثالث وعلم النازية وراه، أو صورة للعتاد الحربي، أو حتى صورة لهتلر مع بنت صغيرة هدفها نشر صورة بريئة لأسوأ رجل عرفه التاريخ المعاصر. هيدا الطابع هو طابع شبه بريدي أو سيمي بوستل، وعادة بيحمل رقمين: 12 رايخ مارك قيمة الطابع زائد 38 رايخ مارك، وهي زيادة بتروح عادة تبرع، وبهيدي الحالة تبرع للحزب النازي الحاكم. استعمال صورة لرئيس حاكم لملكة أو ملك أمر طبيعي جدا كل الدول تعمله، بالنهاية الدولة بتفتخر برئيسها، ولكن مرات كتير وجود هيدي الأشخاص مثل الملك أو الملكة أو الرؤساء على طوابع هدفها نشر فكر سياسي أبعد من إنه هيدا رئيس البلد. ممكن يكون الطابع عليه صورة شخصية تاريخية، مثل طابع من بلغاريا يلي عليه صورة غيورغي ديميتروف، هو أول قائد شيوعي ببلغاريا، أو صورة تولستوي الكاتب الروسي الشهير، وهيدي الطوابع هدفها نشر الفكر الشيوعي وتثبيت ارتباط بلغاريا بروسيا وبالتحديد بالاتحاد السوفيتي. مثل تاني هي صورة الملك أو الملكة البريطانية على طوابع دول كانت مستعمرات بريطانية.
بعد هيدي الدول مثل كندا وأستراليا و17 دولة تاني بعدها بتعتبر الملكة إنها قائدة الدولة، ولكن الملكة ما عندها قدرات بهيدي الدولة، ما عندها فعليا قدرة إنها تعمل أي شيء بقلب هيدي الدولة، هو رمز بس، هو موقع فخري يعطى للملكة. ودول مثل هونغ كونغ بتصدر طوابع عليها صورة الملكة البريطانية لتذكر الدول المجاورة خصوصا الصين على علاقتها المميزة مع المملكة المتحدة. الرئيس الأمريكي جون اف كينيدي في عدة طوابع أصدرت تحمل صورته من دول عديدة، ولكن لما دولة مثل ألمانيا الغربية بتحط صورة للرئيس الأمريكي جون اف كينيدي وبتصدره سنة 1964، الهدف مش بس تكريم الرئيس، السبب كان أبعد من هيك. قبل بسنة بال 1963 جون اف كينيدي زار برلين الغربية، ومن هونيك ألقى خطاب كتير شهير. بهذا الخطاب بيقول فيه إنه الدولة الرومانية من 2000 سنة كان أعظم شيء ممكن إنسان يقوله أنا مواطن روما، أما هلأ فأكتر شيء ممكن إنسان حر يفتخر يقوله هي أنا مواطن من برلين، وقال يومتها باللغة الألمانية Ich bin ein Berliner. Today, in the world of freedom, the proudest boast is Ich bin ein Berliner. وأبدى دعمه لبرلين الغربية بوجه الحرب الباردة بين الدول الشيوعية والغرب. بالنسبة لألمانيا الغربية وتحديدا برلين، معظم الناس مفكرة إنه ألمانيا كانت مقسومة بالنص والخط بيمرق عبر برلين، وهيك بيصير عنا ألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية، ولكن هذا كتير بعيد عن الحقيقة. الحقيقة مثل ما رح تشوفوا هلأ على الخريطة إنه برلين كانت بالوسط انتاع ألمانيا الشرقية، وبرلين بحد ذاتها كانت مقسومة لقسمين، ومن بعدها تم إعمار حائط حول برلين حتى يمنعوا العالم إنها تهرب من الدول الشيوعية أو من البلوك السوفيتي للدول الغربية. الخرائط كمان ممكن تستعمل أداة بروباغندا، ولما بتصدر على طابع هدف الدولة إنها تفرجي لكل العالم إنه جزء معين من الأرض تابع لهيدي الدولة يلي أصدرت الطابع. مثل على هيدي الطوابع طوابع إيرلندا يلي بتفرجي الجزيرة الإيرلندية موحدة بالرغم من إنه إيرلندا الشمالية تابعة للمملكة المتحدة. طوابع مثل طوابع الهند يلي أصدرت بتضم أراضي مختلفة فيها مع الصين، أو الأرجنتين يلي أصدرت طابع بضم جزر الفولكلاندز للأراضي الأرجنتينية بالرغم من أنه هيدي الجزر حاليا تابعة للمملكة المتحدة. طابع المغرب يلي بضم الصحراء المغربية للمغرب بالرغم من أنه معظم الدول ما بتعترف بسلطة المغرب على هيدي المنطقة. بعام 2020 الولايات المتحدة كانت من أول الدول يلي اعترفت بسيادة المغرب على الصحراء المغربية مقابل تطبيع العلاقات بين المغرب وإسرائيل. طوابع عدة دول عربية يلي بتأكد الهوية الفلسطينية لمدينة القدس، ومقابلها طوابع إسرائيلية تهدف إلى إعلان القدس جزء من إسرائيل، كتب عليها باللغة العبرية موعد للفرح في العالم. في عدة طوابع تدخل عالم الجيوسياسي، وهيدي الطوابع عادة بتصدر من الدول وعليها أعلام أو منظمات منا داخل الدولة بتكون بدول تانية. على سبيل المثال طابع إيران لحزب الله، أو طابع الاتحاد السوفيتي وكوبا. وممكن الطابع يكون إصدار مشترك بين دولتين وبيهدف لإعلان علاقة خاصة ومميزة مع الدولة التانية مثل إصدار فرنسا ولبنان. في طوابع بتهدف لشيطنة العدو مثل طوابع كوبا ضد الحرب بفيتنام يلي كانت حرب أجرتها الولايات المتحدة ضد فيتنام، أو طوابع كوريا الشمالية يلي معظمها بفرجي هزيمة الولايات المتحدة على يد الجيش الكوري. في طابع أصدرته الولايات المتحدة سنة 1952 بيهدف للترويج لحلف شمال الأطلسي ناتو، ويلي طبع أكثر من 2 مليار و900 مليون نسخة مقارنة بطبعة عادية من 110 مليون. فإذا في كتير دول أصدرت طوابع بريدية بهدف البروباغندا، ولكن أكثر دولة عرفت تشتغل بروباغندا على الطوابع هي الاتحاد السوفيتي.
طوابع الاتحاد السوفيتي كانت تتضمن كل إنجازات الفنية والأدبية والعلمية والاجتماعية والسياسية انتهت الاتحاد السوفيتي موثقة بالطوابع. الفرق بين هيدي الطوابع وطوابع دول أخرى يلي بتكون طوابع سياحية أو طوابع فنية هي إنه هيدي الطوابع عادة ما كانت تستعمل بالاتحاد السوفيتي لأهداف بريدية. يعني ما فينا نروح على مكتب بريد ونشتري هيدا الطابع ونبعت فيه رسالة. هيدي الطوابع كانت تصدر مختومة مسبقا بختم اللي رح تشوفوه هلأ، وتصدر من مكتب خاص للطوابع هدفها انه هواة الطوابع يجمعوا هيدي الطوابع، وبهذه الطريقة بيكونوا عم ينشروا الايجابيات للنظام الشيوعي. الاتحاد السوفيتي يعتبر من اكثر الدول يلي عرفت تستعمل البروباغندا. نتمنى انه تكونوا حبيتوا هيدي الحلقة والمعلومات اللي فيها. المرة الجاية بنشوفكم بفيديو جديد ومعلومات جديدة، وإذا حبيتوا تساعدوا القناة ما تنسوا إنه تشتركوا وتحطوا لايك على الفيديو.